خلال واحد الحفل ديال فرنسا، الفنانة المغربية زينة الداوديه كترفض بطريقة راقية رفع العلم الجزائري. كما قالت لهم حنا الشعب الجزائري نبغيوه ونموتوا عليه، ولكن اولا واخيرا ديما المغرب وعاش الملك. خليكم على الفيديو. تمنيت ولكن انا مع سيدنا لا يصوت. حنا الشعب الجزائري كنموتوا عليه، هذه غير غادي ما كاينش هضره، لكن اولا واخيرا عاش المغرب، عاش محمد السادس. مع احترامي لكل الامة العربية ولكل الجاليات المغاربية اللي نورتنا اليوم، تحية لكم غالية من القلب. لكن اللي قيس بلادنا بالما نرشوه فداء للوطن.